السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. فيديو حصري وجديد على قناتنا في بري كونتست. حصري يعني أتحدى أي شخص يقول لك أنه ليس حصري. يعني هل تسمع بمقولة التي ظهرت مؤخرا يعني لا للاحتكار، والتي أتى بها الأخ المغربي يعني نسيت اسمه ايس فلوق على ما أظن، حيث وضع لكم موقع لكي تتعاملون يعني وتحصلون على منتجات بالمجان. المهم يعني شيء مشرف للعرب وشيء مشرف لأن لا نحتكر المعلومة، خاصة مع إخواننا العرب، يعني بالنظر إلى كل من يحتكر في هذا المجال. المهم بدون إطالة سوف أريكم كيفية التوصل بهذه النظارات الواقع الافتراضي، وأنا توصلت باثنين، هذه النظارة الأولى وكذلك النظارة الثانية. يعني راه رائعة للتجريب، وخاصة لمن لم يجربها أصلا ليكتشف منظر أو التطبيقات التي تعمل في هذا المجال. إذن بدون إطالة أرجو من كل شخص يشاهد هذا الفيديو أن يعجب بالقناة، وكذلك يعني كثرة التعليقات في هذا الموضوع. سوف أقول لكم لماذا. في قبل الولوج إلى هذا الموضوع تعبت في الفيديو السابق يعني حول مراجعة لل بروجيكتور، يعني حوالي أسبوع من المونتاج والعمل الفيديو، ومع وفي الأخير عند نشر الفيديو لم أحصد سوى 100 إعجاب، عفوا لم أحصد سوى 100 مشاهدة. راه أصبت بخيبة أمل كبيرة جدا. المهم بدون إطالة، كيف توصلت بهذا المنتوج إلى باب منزلي وبالمجان؟ رسلت أنا هذه الشركة كاردبورد، رسلتها على أساس أنني سأقوم بمراجعة لهذا الفيديو، لذلك أنا أضع في هذا الفيديو اليوم كيفية التوصل به مجانا وكذلك مراجعة له. لماذا؟ لأنه إن رأى شخص من رواد هذا الموقع فيديو الخاص بي على أساس أنهم لا يفهمون اللغة العربية، سوف يظن بأنني أقوم بمراجعة لهذا الفيديو وليس لشرح طريقة التوصل به مجانا. هذا يعني هذا فقط يعني كمعلومة. المهم كيف سوف تحصل على هذا الفيديو نظارات الواقع الافتراضي بالمجان؟ ما عليك سوى مراسلتهم على أساس أنك ستقوم بمراجعة لهذا الفيديو، والرسالة سوف تكون كالتالي، سوف أقولها لكم وسوف أعطيكم بعض النقاط لكيفية التوصل به مجانا. لذلك تابعوا الفيديو من بدايته إلى آخر نقطة في هذا الفيديو. إذن رسلتهم على أساس أنني سوف أقوم بمراجعته، وقبلوا طلبي بالرغم من أن الأمر محير، بالرغم من أن قناتي كان فيها أقل من 500 مشترك. هذا الأمر الأول، يعني فيديوهاتي لم تتعدى 1000 مشاهدة، وبالرغم من ذلك يعني أجابوا عن طلبي، وكذلك المحير كذلك في الأمر طلبوا مني كم منتوج أريد. يعني راه أمر غريب، يعني لم يحدث لي من قبل. كم من منتوج أريد من لمراجعة هذا الفيديو، فطلبت منهم منتوجين، لم أكن طماع وشيء من هذا القبيل حتى أكتشف مصداقية هذا الموقع وهل حقا سوف يرسل إلي المنتوج. إذن وصلني المنتوج في غضون حوالي 4 أشهر، كانت مدة طويلة. المهم إذن كيف سوف ترسل أنت الشركة؟ يجب أن تتوفر فيك بعض الشروط: قناة أول شيء، كذلك أو صفحة على الفيسبوك ذات زوار كبير، عدد معجبين كبار وشيء من هذا القبيل. يعني يجب أن يكون لك زوار في النقطة الأولى. النقطة الثانية، راه لن يهتموا بعدد المراجعات المشاهدات والتعليقات والإعجابات، بل يهتموا إلى عدد المبيعات. إذن أنت في الرسالة التي سوف أقولها لك بعد قليل عليك أن تذكر شيء من هذه الأمور. والشيء الثاني الذي يتوفر فيك، إن كانت قناتك تتحدث عن الطبخ، ليس من المعقول أن تطالب بأن تقوم بمراجعة. يعني يجب أن تكون يعني تتحدث عن أمور تقنية وكذلك شيء من هذا القبيل، وليس قناتك تتحدث عن الطبخ وتقوم بطلب بهكذا منتوجين.
إذا الرسالة التي سوف تخبرهم بها سوف تذكر فيها الاسم وكل شيء ومعلومات حول القناة الخاصة بك. مثلا يجب أن تكون بالإنجليزية، مثلا hello sir or madam I'm a YouTuber، يعني أنا أقوم بفيديوهات في اليوتيوب ومحتواي متعلق بي، وتذكر محتواك يعني تاتش أو جيك أو يعني محتواك الذي ستعمل عليه. كذلك تعطيهم بعض المعلومات، مثلا تقول أن لدي 1000 مشترك، يعني ويوجد في اليوتيوب ميزة إخفاء المشتركين، أخفيها عنهم، يعني أقول لهم أن لدي 500 مشترك 1000 مشترك، يعني ويجب أن يعني لكي يثبتوا يعني يتحققوا من مصداقية أمريكا، عليهم بالذهاب إلى الفيديوهات الخاصة بك ليروا محتواك، وكذلك ليروا عدد الزوار. إن كان لديك في فيديوهاتك مشاهدتين أو 50 مشاهدة، واضح بأنه ليس 1000 مشترك في قناتك، يعني يجب أن نتحايل في حدود يعني معقولة وليس من نسج الخيال وفقط. يعني تقول لهم أنك محتواك يتكلم بالعربية، سوف تقدم لهم منتوجات باللغة العربية لمتابعينك حتى يعني تجلب لهم عدد مشترين أو زبائن كبار. إذا هذا كان مختصر هذه الشروط التي تستوجب للتوصل بهذا المنتوجين إلى غير باب المنزل ومجانا. إلى هنا بدون إطالة، أرجو أن يعجبكم موضوع اليوم. سوف أضع لكم رابط هذا المنتوج في الديسكريبشن أسفل الفيديو. كذلك ننتقل إلى المراجعة حتى يعلم بأننا سوف نراجع هذا. إلى هنا انتهى هذا التنويه الصغير. نترككم مع مراجعة هذا المنتوج وفرجة. المنتوجين أتياني في هاتين العلبتين، الوردي من هنا والأخضر من هنا. كانت هذه علبة المنتوجين. ننتقل إلى المنتوجين، هذا الأول يعني الأخضر وكذلك الوردي. داخل المنتوجين نجد يعني قطع القماش لمسح الزجاج. كذلك خلف العلبة يأتيك هنا يعني دليل لكيفية استعمال هذا الجهاز، يعني يقول لك يعني قم بتصوير كود الموجود هنا كما ترون، ثم يعني حمل التطبيق وصور الكود الموجود إلى ما في ذلك. إذا كيفية عمل هذين الجهازين، أولا نضع يعني سوف نرى الجهازين كيف هما ثم سوف نشرحهما. أولا نسحب هذا من هنا ثم نضغط على الزرين الموجودين هنا وهنا، ثم نغلق يعني هذا لنحصل على هذا الشكل. كذلك نفس الشيء مع الجهاز الثاني، هو الشكل النهائي لهذين الجهازين، يعني هذا شكلهما النهائي. إذا سوف نشرح يعني الجهاز كيف هو. هنا نجد النظارتين يعني الزجاجتين المكبرتين هما لراحة الأنف هنا، يعني هنا بشكل رائع. هنا اللوجو الخاص بهم، وهنا الكود الخاص بك الذي عندما تحمل تطبيق اي كيبورد يعني تقوم بتصوير هذا او سكانر لهذا الكود ليفتح لك التطبيق. هنا شعارهم كم يظهر لكم يعني، وهنا الزر يعني للتغيير. من هنا سوف نرى كيف يعمل هذا الزر كما ترون. هنا للتغيير، هذه يعني تضرب في شاشة الهاتف كما ترون. هنا للضغط، ها هي، انظر كيفية عمل هذه على هذا الشكل. يوجد هنا يعني رسول، لست أدري كيف يقال باللغة العربية بس صراحة نطاط أو شيء من هذا القبيل. إذا كما ترون ها هو الشكل الداخلي لهذا الكيبورد. إذا راه رائع جدا وشكله جميل جدا، يمكنك الاستمتاع به وقضاء وقت رائع يعني، خاصة لمن لم يجربه. أفضل طريقة لتجريبه هو هذا الكيبورد يعني، وهو بثمن يعني رخيص مقارنة ب VR الكبيرة والكيبوردات يعني ذات عصا التحكم يعني الباهظة الثمن.
إلى هنا انتهى فيديو اليوم. إن أعجبكم الريفيو لا تنسوا الاشتراك والإعجاب بقناتي على اليوتيوب. وأرجو من كل شخص أن يستفيد من موضوع اليوم، وأن يعني تقبله الشركة وترسل له منتوجات مثل ما أرسلتها لي بالمجان. وإلى هنا انتهى فيديو اليوم، وأشكركم على حسن المتابعة والإصغاء، وسلام.